ارحمينا شويه، ارحمينا. هو هيفضل طول عمره عشان يصرف عليكي؟ ده ولا اللي كانه متجوز 2 ده. حتى كوبايه الشاي ما بتشيلهاش، يا ساتر يا رب. لا اتصل لها باخوها. شوف اخرتها. انا الو، ايه خليل عامل ايه؟ ايه الاخبار؟ الشغل عامل معاك ايه؟ اختك؟ النبي بتسأل على اختك؟ اسأل، انا اللي عايزه تسأل عليا مش اختك. اختك ايه يا خليل؟ اختك حاجه زفت الصراحه. دي حتى يا خليل كوبايه الشاي بلبن انا اللي بعملها لها وتسيبها لي على الترابيزه وتخش جوه. انا زهقت يا خليل من ساعه ما انت سافرت وانا على الوضع ده. انا بقالي سنه في القرف ده. لا ماليش دعوه، وانتوا تبيعوا شقه امكم عشان انت تسافر وانا اللي اقعد انا في القرف ده؟ ما لو اعرف كده يا خليل ما كنتش خليتك تبيع شقه امك. لا تشوف لك حل معاها، انا تعبت. وبعدين هو مش انت قايل لي اول ما اسافر 6 شهور وهبعتلك؟ ادينا بقالنا سنه. ايه ده بجد؟ يعني انت كنت هتبعتلي؟ طب واختك دي هعمل فيها ايه؟ ايه؟ لا اسيبها في بيتي؟ لا يا بابا ما تسيبهاش في بيتي يا حبيبي. سيبها في بيتي؟ ده انا جايه الاقي البيت متهود. دي اختك ما بتشيلش حاجه من مطرحها. لا يا بابا ما تسيبهاش في بيتي انا. قول لها تنزل تشتغل ولا تتصرف بقى ولا تعمل اي حاجه. جيب لها شقه ايجار جديد اتصرف لها، لكن تقعدش في بيتي. اه لا ما تقعدش في البيت. انا اقفل شقتي وادي المفتاح لامي. اه يعني ارجع الاقي شقتي تقرف انا؟ اه انا هقول لها الكلام ده، بس انا مش هقول لها ان انا هقفل الشقه يا خليل. بقول لك ايه رايك لو اقول لها ان احنا هنبيع الشقه؟ اه ما هي لو عرفت ان الشقه موجوده هتقول لك طب ما انا اقعد فيها، طب ما انتوا بعتوا شقه امي. اه خلاص بقول لك ايه، انا هتكلم معاها في الموضوع ده. انا هقول لها ان احنا هنبيع الشقه عشان انا مسافره لاخوكي وهنعيش هناك خلاص. اه لا بس انا اخسر شقتي والدنيا تتضمن. انا هقفل وادي المفتاح عند امي. خلاص ماشي، سيبني كده يومين هفتح معاها الموضوع ده. ماشي خليل، مع السلامه. على بيع شقتي ايه وانا اضمن؟ ازيك يا ست زوزو؟ ايه غير ده؟ ايه يا عم ايه ده؟ ايه القرف ده يا زوزو؟ ايه ده؟ في غير ايه ده؟ هدوم. وهدومك دي كنت بيها يعني ما تشيلهاش؟ سيبيها على السرير. اسيبها على السرير؟ هو ايه ده؟ مش في بني ادمين عايشه معاكي وكبرتيها على الارض كده؟ مش في بني هي اللي لسه واقعه؟ انت مش فالحه في حاجه غير التليفونات. حاجه ولا ايه؟ دي الاوضه يا زوزو ريحتها كمكمت، ما تهويها يا ماما ولا افتحي الستاره ولا اعملي حاجه. مش افتح الجبان في الوش بيبقوا كاشفيننا قوي. هنعفن يا ماما، هنعفن يا حبيبتي في الشقه. انا فاتحه البلكونه. فاتحه البلكونه اه. بقول لك ايه زوزو، عرفتي ان اخوكي هيبعت لي حبيبتي عشان ماشيه؟ ماشيه فين يا غير؟ رايحه له، مسافره له. مسافره لاخويا؟ اه. وانا كمان؟ وانت كمان تيجي تعملي معايا ايه يا زوزو؟ هتقرفيني هناك وهنا. امال هتسيبوني هنا لمين يا غير؟ هنا فين يا حبيبتي؟ هتسيبيني هنا لوحدي في الشقه؟ في الشقه اه. لا يا حبيبتي انا مش هسيبك في الشقه، احنا هنبيع الشقه، في ناس جايه بكره تشوف الشقه. تبيعوا الشقه وانت هتسافري؟ امال انا هقعد فين؟ انت بقى تنحرري نفسك كده وتشتغلي لك شغلانه، تنزلي تدوري على شغل تشتغلي كده. حبيبتي انت بقالك سنه ولا سنتين من ساعه ما امك ماتت وانت قاعده مرحرحه وقاعده واكله نايمه شاربه قاعده قلعه هدوم رمياها وعايشه حياتك بالطول والعرض. كفاياكي بقى كده يا زوز. حبيبتي بفلوسي، انا مش ايه قاعده على بفلوسك؟ حسابكم. يعني ايه بفلوسك يعني؟ يعني انا قاعده واكله وشاربه ونايمه بفلوسي. يعني احنا لما نيجي نسدلك الجزء بتاعك من شقه امك وابوكي نبقى نخصم منه السنتين دول كلهم؟ تبقي خصامي منه السنتين. حبيبتي انا بعت شقه ابويا وامي عشان جوزك يسافر، يعني كل اللي انا فيه ده من فلوسي. انتوا مش بتصرفوا عليا حاجه. مش يا حبيبتي، لما انت دلوقتي انت قاعده معانا بقالك سنتين اهوت، بقالك سنتين امك ميته ماشي، بقى قعدتي سنه في بيت امك برضه هو اللي كان بيصرف عليكي ماشي، ولما بعنا الشقه وجيتي قعدتي هنا السنه الثانيه هو مش منقصك اي حاجه افتكر. على فكره هو اخويا،
يعني انا ملزمه منه. مش هو اخوكي دلوقتي بعتلي عشان اسافر، والشقه في ناس جايه بكره عشان خاطر تشوفها عشان هنبيعها، وانا رايحه لاخوكي. انت بقى هتقعدي فين؟ انا ما اعرفش انا هقعد فين، اديني اخويا اكلمه واشوف هقعد فين. ما اخوكي قال لي خلاص. امال انا بكلمه مش بيرد عليا. هيرد عليكي يقول لك ايه؟ يبقى هو ما بيردش بقى عشان قايلك تقولي لي البقين دول هترموني في الشارع بعد كل ده؟ لا مش هنرميكي في الشارع، ما تشتغلي وهاتلك شقه ايجار جديد. اشتغل واجيب شقه ايجار جديد بعد ما بيعتوني شقه امي؟ هي شقه امك دي كانت بتاعتك لوحدك يا زوزو؟ انت كان ليكي فيها جزء. طب حتى لو ليا جزء على الاقل كانت ستراني. طب ماشي، ما هو برضو كان عايز حقه في شقه امه. وانتي لما تسافري له هو بقى هيبعت لي الفلوس بتاعت امي؟ اه هيبعت لك، ربنا يسهل ويجمع الفلوس وهيبعت لك. لا يبعتها لي قبل ما تسافري. يعني ايه يبعتها لي قبل ما تسافري؟ هتمسكيني يعني على الباب؟ يعني انا بدل ما بقول لك يسفرك بكره كان الناس جايه تشوف الشقه. خلاص لما تبيعي الشقه يا غاده اديني حقي من فلوس امي. يعني ايه اديكي حقك؟ اخوكي عايزها عشان عليه حاجات واحنا لسه علينا ديون وحاجات. لا ما الديون دي اعتبريني لا يا حبيبتي، وانا ما بيعش شقتي واديكي فلوسك، وانا اعمل ايه لما ارجع؟ افرضي رحت وما عجبنيش الوضع، ارجع ادور انا بقى على اقعد فين انا وعيالي؟ لا تتفاهموا في الشارع زي ما هتعملوا انا معايا. ما رميتكيش في الشارع، عندك بيوت خالاتك كتير وبيوت خلانك كتير، عبال ما تدوري على شقه، عبال ما تدوري على شقه ايجار جديد. يعني اقعد عند الناس؟ الله، اقعدي في شقه ايجار جديد. لا انا ما بقعدش عند الناس، وبعدين اخويا هو اللي بيصرف عليا. لما انتي تسافري هو مش هيبعت فلوس، هيبعت لي على ايه؟ زوزو انت ما كفاكيش مصروف؟ ايوه يعني المصروف ده من فلوسي اصلا اللي ليا. زوزو ده انت باقة النت لوحدها معديه ال1000 جنيه في الشهر، انت ما كفاكيش رفاهيه؟ زوزو انت اللي زيك فتحوا بيت وانت مش عارفه تفتحي بيت من تفاهاتك. الله يا غاده انتي بتحقدي عليا في تفاهاتي حتى. ايوه عشان انت بني ادمه تافهه، ما بتفكريش في حاجه غير طول النهار قاعده على الموبايل، خارجه مع اصحابك وجاي. امال ومين اللي بيصرف؟ ما اخوكي بيصرف على خروجاته من كافيه لكافيه لكافيه لكافيه، وراحه جايه راحه جايه. اللي زيك يا حبيبتي فتحوا بيوت. والله انا متعوده على العيشه دي. ايه اللي متعوده على العيشه دي؟ وهو من ساعه ما امك ماتت وهو معيشك نفس العيشه. خلاص بقى ما تشوفيش، ما تسيبينا بقى نشوف حياتنا. ما تشوفي حياتك يا غاده. هو انتي في ايه؟ انتي مش عايزه اخويا يصرف عليا كمان؟ هو انت بعد ما صرف عليكي المصاريف التفاهات دي كلها وما نقصكيش حاجه وما حرمكيش حاجه وما حسسكيش ان امك غابت ولا ابوكي غاب، كمان بيتشكر؟ ما بيتشكرش. ما انت اهو وقت ساعتها لما عايز يكبر بعياله ويروح في حته احسن بتقولي انتوا بيعتوني شقه امي وابويا. أيوة. وهي ما كانتش شقتك لوحدك. ماشي ما كانتش شقتي لوحدي، يجيب لي بقى شقه يقعدني فيها ويدفع لي ايجارها ويبعت لي مصروفي. لا يا حبيبتي مصروف لا، اختاري، يا يبعت لك مصروف يا يدفع لك ايجار الشقه، انما الاثنين لا. انت لحد دلوقتي من ساعه السنتين دول واخده يجي نص ثمن الشقه الجزء بتاعك. يعني كمان هيخصم الفلوس اللي كان بعتها لي من فلوس هو ما قالش هيخصم، بس انت بقى ارحمينا شويه، ارحمينا. هو هيفضل طول عمره عشان يصرف عليكي؟ ده ولا اللي كانه متجوز 2. ده انا مراته ما بيصرفش عليا المصاريف اللي بيصرفها عليكي. انا مالي ما تصرفي وتنزلي تتفسحي وانا قلت لك ما تنزلي؟ لا انا مش تافهه زيك. خلاص خليكي انت مش تافهه. اتفسح انا واحده ورايا عيال. مسافره يا غاده. مسافره له انا وعيالي عشان نشوف بقى حياتنا، عشان نشوف حياتنا شويه. خلاص قولي له يبعت لي ياخدني معاه. ليه؟ وانت عايزه تقرفيني هنا وتقرفيني هناك؟ وانا اكفاكي في ايه؟ لا قرفاني في ايه؟ ما هو واضح اهو قرفاني في ايه اهو. يعني اخويا هنا عليه يسيبني لوحدي هنا للي يسوى ليه؟ وانت عايزاني يا ماما تروحي معايا كمان؟ هفضل اخدمك لحد امتى انا؟ انت اللي مش كويسه. انت انا اللي مش كويسه كده. بصي قدامك خيار من الاثنين يا زوزو، يا اما هيدفع لك ايجار الشقه يا اما هيديكي مصروف، ما عنديش حل تاني. ولو انت فكرتي بقى تتصلي باخوكي وتعملي الحبتين بتوعك، عامه هو كده كده قال لي انا اللي اتصرف في الموضوع دوت. ماشي؟ فانت بقى شوفي لك حل وانزلي بقى كده دوري لك على شغل وتنحرري، وشوفي بقى هتعملي ايه في حياتك في اللي باقي من حياتك، لان انت كده زودتيها قوي في الرحراحه بتاعتك دي. وعلى فكره في ناس من بكره تحاولي تلمي حاجتك بقى وتلمي شنطك، وانا بقى هقعد الم حاجتي وحاجه عيالي عشان من بكره في ناس جايه تشوف الشقه. يعني من بكره هترموني في الشارع؟ انا ما قلتش كده، ما انت قومي وشوفي حياتك وشوفي هتعملي ايه. ما تشوفي هتعملي ايه، قومي انزلي دوري لك على شغلانه ولا اعملي لك حاجه. قومي قولي لي يلا ندور على شقه صغيره، يلا ندور على شقه اوضه ولا صاله ولا اي حاجه. قومي فكري بدل التليفون اللي انت ماسكاه، فكري هتعملي ايه. ده ايه الهم ده؟ انا غلطانه اللي بعت شقه ابويا وامي عشان اصفره واخليه يشتغل ويبقى كويس، وفي الاخر مراته جايه تطردني في الشارع. انا هقعد في الشارع بعد كل ده؟ طب انا عمري ما اشتغلت، انا طول عمري مرفهه وبيجي لي الحاجه لحد عندي. انا هعمل ايه دلوقتي؟ مين هيشحن لي ومين هيصرف عليا؟ انزل ادور على شغل فين وانا ما بعرفش اشتغل حاجه اصلا؟ انا عمري مامي وابويا شغلوني ولا ودوني في حته.
هي منها لله، هي اللي مسلطه اخويا عليا وتقطب عليا عيشتي عشان عايشه احسن منها وبترفه وبنزل، لكن هي ملا مش شايفه نفسها عامله ازاي.